الحمد لله الذي نور قلوبنا بنور الايمان والعدل ورفع شانه واهله فاكثر من قلب وامتن علينا بحمد نائمه مدينه العلم واصح العرب محمد صلى الله عليه وسلم. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اعز العلم واهله وذم الجهل وحزبه. واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد فيا ايها الناظرون الكرام احييكم بتحيه الاسلام الخالده ارحب بكم ترحيبا حارا من صميم قلبي وارحبكم تحيه طيبه. اولا نشكر الله تعالى على ما يسر لنا من اقامه هذه الحفله الميمونه المباركه تحت اشراف لجنه الطلبه للصف الثاني من المرحله الثانويه الخاصه بالجامعه الاسلاميه البديعه. ثم نشكركم ايها الفضلاء على ما تحملتم من مشقه الحضور لحفلتنا هذه، فالله عز وجل يجزيكم احسن الجزاء. انكم لا تعلمون موضوعنا هو فضل العلم واهله. انتهضوا امامكم لوضع امامكم خطبه موجزه حول هذا الموضوع مستعين بالله تعالى، والله الوافق والمعين او المستعان. يا معشر الطلبه، ان العلم شيء غال وثمين في الغايه يميز الانسان بين العالم والجاهل. إن الله عز وجل شرفنا به كما قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وفي حديث آخر: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله. وفي حديث آخر: خير من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وإنه لا يحمله إلا كبار الناس وأهل الأمانة. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدود ينفون عنه تحرير الجاهلين وانتحال المبتلين وتعويل الغالين. أيها الأحباء في الله، إن طريق العلم طريق النجاح في الدنيا والآخرة، لأن من يحملون نعمته هم كرام عند الناس ويحفظ الناس رؤوسهم عنده. فروي عن صفوان بن عسان رضي الله عنه في فضله قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد متكئ على أرض له أحلم، فقلت له: يا رسول الله، إني جئت أطلب العلم. فقال: مرحبا بطالب العلم، إن طالب العلم تحفه الملائكة وتظله بأجنحتها، ثم يجب بعضهم بعضا حتى يبلغ سماء الدنيا من محبة لما يطلب. أيها المستمعون الكرام، إن العلم شيء تقريب جدا وشيء طعم جدا لا يرضى عن عاصي. قال الإمام الشافعي: شكوت إلى جميع صاحبي فأوصلني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إله ونور الله لا يرضى عن عاصي. وكما يقال: إن العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كلك. أيها الحفل الكريم، لقد وصلت إلى نهاية الموضوع. أخيرا أشكركم على استماعكم والبقاء معنا إلى النهاية. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى من القول والعمل والنية، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله.